في شركه والشركه قالت لك مثلا هنعمل معاك انترفيو مش عارف ايه، وبتفضل مستني الشركه تقدر تبعت السي في بتاعك على الموقع او الايميل. يا صباح الروقان، النهارده فيديو جديد هنتكلم فيه عن حاجه مهمه. ليه الناس بتيجي الامارات وما تشتغلش؟ هقول لك على كل حاجه في التفصيل، بس في الاول لايك وشير واشتراك في القناه، ويلا بينا نخش على الفيديو على طول. خلينا بقى نشوف الاسباب واحده واحده. اول حاجه خلينا متفقين ان الشغل ده رزق، طبعا اللي بيبعت الرزق ربنا. فانت لو مش كويس مع ربنا، مش كويس مع اهلك، مش بتصلي بقى، مش مع ربنا كويس، فده برضه سبب اساسي انك بتيجي وتفشل. وخلينا احكي لك قصه بسيطه كده. ان في واحد كان جه ورجع وبتكلم معاه، طب انت ايه الدنيا، طب انت رجعت ليه، طب مش عارف ايه. فقعد يقول لي بس انا ما اشتغلتش ومش عارف ايه، وكنت شغال ايه يوميات ومش عارف ايه وكده، الناس ما نصحتنيش وبتاع. ولقيته بيقول لي ايه بقى، انت بقى عشان تظبط حالك بقى تسهر ومش عارف وتعمل ايه وتروح فين، وبيدلني على الفساد. طب يا عم لو انت ايه ده، انت لسه راجع. قال لي لا، ما انا كنت بقى بظبط نفسي وبتاع. فدي اول حاجه بتخليك اللي انت رايح تدور على رزق وتدور على اكل عيش، فانت ليه تبص للكلام ده. والمعلم ده كان بيقول لي ايه برضه من الحاجات اللي ايه لفتت نظري، ان هو جه اشتغل يوميات وما اشتغلش بعقد. فانت لما تيجي لازم تشوف موضوع انك تشتغل بعقد، وسيبك من حكايه اليوميات وتعمل اقامه. لانك بعد ما الزياره تخلص تبص تلاقي انت معاك فلوس، بس عايز تعمل اقامه ب5 ولا ب6 ولا ب7. فدي حاجه مهمه جدا. انت لما تيجي تشتغل في المعمار اوعى تشتغل يوميات، لازم تبقى معاك اقامه. الحاجه اللي بعد كده يا كبير، انك بتخسر وقت كتير في التقديم. يعني ازاي؟ يعني الشركات هنا بتقعد فتره قبل ما تشوف السي في بتاعك. فانت بقى يا معلم تعمل ايه؟ تعمل سي في وتبعته لكل الشركات اللي هنا، وتجيب مواقعها من على الانترنت، وتقدر تبعت السي في بتاعك على الموقع او الايميل بتاعهم، وهتلاقي المواقع بتاعتهم موجوده على الانترنت عادي. بس في تركايه هنا بقى، تحط رقم اماراتي. ازاي يعني؟ تجيب رقم اماراتي من على الانترنت، او لو ليك حد صاحبك كان معاه رقم اماراتي فيديهولك وهتشغله في مصر عشان الاتش ار يكلمك عليه. لان لما بيشوف السي في مش موجود فيه رقم اماراتي، فهو بيستبعد السي في بتاعك، فبيعرف ان انت مش موجود اصلا في البلد. وعايز اقول لك ان شركات زي كارفور وشركات تانية بتتاخر في الرد. يعني انا اعرف واحد قعد 4 شهور عبال ما اتعين في كارفور. هو اتعين في كارفور بس قعد 4 شهور منتظر. وده يودينا لنقطه تانية، انك بتعتمد على سي في وديته في شركه، والشركه قالت لك مثلا هنعمل معاك انترفيو مش عارف ايه، وبتفضل مستني الشركه دي. طب وبعدين هتفضل مستني شهر 2 3. لا بص بقى، انا عايزك تعمل ايه؟ انت تقدم سي في كل الشركات. لو في شركتين قدام بعض انزل قدم سي في دي، وانزل قدم سي في دي. ابعت السي في بتاعك لكل الشركات، وهتلاقي شركات بتكلمك. انت ممكن بقى ايه ساعتها تقول لا انا مش عايز دي او عايز دي. فخلي بالك من الحته دي عشان تختصر الوقت. ايه بقى تاني اللي بيخلي الناس تفشل وترجع ما تشتغلش؟ بص يا معلم، المماطله. يعني انا مثلا جاي دلوقتي 3 شهور تمام، فانا اول يوم قعدت استريحت، تاني يوم لقيت الجو حر فانا مش نازل، تالت يوم نزلت ساعه ورحت راجع، رابع يوم ببص الاقي ايه خلاص بقى انا تعبان مش عارف ايه، واحد كلمك كلمه احبطك مش عارف ايه، فبتلاقي نفسك ايه لا كسلت، بتلاقي نفسك قاعد. وعايز احكي لك قصه. 2 كانوا جايين في طياره واحده، واحد اشتغل وواحد رجع. واحد قعد فتره برضه في زمن الكورونا وما اشتغلش ورجع. طب اللي اشتغل ليه، واللي ما اشتغلش ليه؟ هقول لك اللي اشتغل كان بيروح يقعد على باب الشركه عشان يقابل موظف ولا يقابل مسؤول عشان يشتغل. خلينا نقول بقى اللي ما اشتغلش ما كانش بيسعى بالطريقه المطلوبه، وقاعد ما بيدورش مستني، فلازم ما يشتغلش. عايز اقول لك ان السعي اساس الرزق، فانت اسعى والرزق ده بتاع ربنا. حاول تختصر الوقت في تقديم السيفيهات على الانترنت، بدل ما تيجي وتضيع الوقت هنا فهتختصر الوقت في ده. لان انت وقتك محدود، ان هم 3 شهور او شهر، فانت وقتك محدود. عشان تختصر الوقت ده تعمل الموضوع ده، بس زي ما قلت لك لازم تحط رقم تليفون اماراتي. وبس كده يا كبير، دي كانت اهم حاجه عشان تعرف الناس اللي بتيجي ما بتشتغلش ليه، والناس اللي بتشتغل ليه. بس يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنساش لايك وشير واشتراك في القناه، وهنتكلم على حاجات مهمه في الفيديوهات الجايه. السلام عليكم.